طبعا اليوم بس باعوا لي التشكيله، تشكيله مال سانتات كلوز، بس باعي جمع سانتا كلوز، بس باعوا الترتيب مالتهن. طبعا اشكال تجنن من كبيرهم لحد صغيرهم، كلهم موفورين لكم. نبلش باول واحد اللي هو كبيرهم اللي علمهم السحر. بس باعوا لي جمال القطعه، بس باعوا لي هذا سانتا كلوز الحجم الكبير، الحجم العملاق اللي راح يكون طوله اكثر من متر، بس باعي متر 20 تقريبا، اكثر من متر 20. طبعا هذا كبيرهم. بس باعي لي، خلينا نشوف الشكل الثاني. الشكل الثاني اذا باوعتي الوجه، قرب علي، اذا باوعتي الوجه ما ضحكتي، بس باعي لي وجهه يضحك، ما سبحان الله، اي واحد يباوع له يضحك، ما ادري ليش. بس بعد الجاكيت اللي لابسه، بعد الفانوس اللي شايله، بعد ترتيب شو الوجه؟ هذا الموديل راح يكون الحجم الكبير. بس باعي بعد شنو عندنا؟ عندنا هاي الاشكال. طبعا هذه الموديلات، هذا الموديل راح يكون سعره 85000. بس باعي هذا الموديل راح يكون سعره 25000. تعال بعد شنو عندي؟ وهذا الموديل باشكال هواي، اللي هاي راح يكون الوانه، بس بعد الترتيب مالته. واللي عندنا سانتا كلوز راح يكون بهذا الحجم اللي راح يكون سعره 40000 دينار. بس باعي لي، وهاي اشكاله وهاي الوانه، بس بعد الترتيب مالته. بعد شنو عندنا؟ عندنا اللي هي امهم ام نويل، بس بعد الترتيب مالتها اللي راح تكون بهذا الشكل اللي عرفناكم عليها، راح تكون طباخه ماهره، سعرها راح يكون 40000 دينار. بس بعد شنو عندنا؟ بعد عندنا راح يكون هاي الاشكال متوفرة عندنا، وعندنا الحجم اللي راح يكون بهذا القياس. طبعا يتزقر، كل موديلاتنا تتزقر تتكبر، راح يكون سعره 15000 دينار هذا الموديل. بعد شنو عندي؟ بس باعوا الاشكال، اشكال ولا غلطه، اسعارهم مناسبه، حتى الغزلان متوفرة عندنا، متوفرة عندنا بهذا الموديل وهذا الموديل الثاني.